لبيك لبيك العالي شددت مطيتي وأهللت بالتوحيد من غير شركتي أتيت إلى رب كريم وغافر والنعمة إلى بيتك العالي شددت مطيتي وأهللت بالتوحيد من غير شركتي أتيت إلى رب كريم وغافر بذنبي فيا رباه فاغفر خطيئتي وكل رجاء يا إلهي وسيدي فيسر رجوعي مثل يوم ولادتي عصيتك يا رحمن لا عن تنقص ولكنه الشيطان يبغي غوايتي وها أنا يا الله قد جئت تائبا منيبا فسامحني وأجزل عطيتي ومن لي مجيب غير ربي وخالقي فإن ردني حاشاه يا طول كربتي ولكنه للجود أهل فجوده وإحسانه قد عم كل البرية فجد يا إلهي بالقبول تفضلا وبالبر فاختم لي حياتي وحجتي وأنزل على الحجاج يا رب رحمة تسلمهم من شر كل بلية وأوصلهم بعد القبول ديارهم وهم في سرور وابتهاج وفرحتي وأسبغ عليهم نعمة وهداية وخص بفضل منك يا رب رفقتي وجد يا إلهي للمليك بصحة وعمر مديد في صلاح وطاعتي وبالأمن والإيمان فاحفظ بلادنا وجنب حمانا كل شر وفتنتي وكل رجال الأمن عونا وناصرا ويسر لهم يا رب حمل المهمة وأجزل لكل العاملين مثوبة فقد بذلوا كل اجتهاد وخدمة وكل اجتهاد الخلق لا شك قاصر ومغفرة الزلات شأن المروءة.